أهلا بكم. شنو يعني تكون عندك نظرية هي من أنجح النظريات العلمية تجريبيا، لكن أول ما تسأل شنو شكل العالم بحسب هذه النظرية راح يظهر لك الخلاف بين الآراء. هذه هي المشكلة اللي في ميكانيكا الكم. حسب الفيزياء الكلاسيكية الصورة تقريبا واضحة عندنا. عندك جسم يتحرك، يصطدم، يتأثر، يؤثر عليه. حتى إذا المعادلات معقدة تبقى تقريبا فاهم شنو دا يحدث. أما بالكم النتائج تكون دقيقة، صحيح وماكو مشكلة، وتكون دقيقة بشكل مذهل، لكن أول ما تسأل إيش دا يصير ما راح تفتهم بشكل واضح. فيلسوف أمريكي اسمه تيم مادلين، واحد من أهم فلاسفة الفيزياء المعاصرين، وهو متخصص بأسس ميكانيكا الكم. مادلين عنده كتاب ركز به على هذه المشكلة. عنوان الكتاب Philosophy of Physics Quantum Theory. ناقش به سؤال مهم: هل المشكلة فقط بطريقة فهمنا للكم؟ لو حتى المنطق الكلاسيكي نفسه ممكن ما يكون كافي لوصف العالم الكمي. معروف أنه أغلب اللي يتعلم طالب الفيزياء عن الكم هو طريقة حساب ناجحة، مو وصف واضح للواقع. يعني إذا سألت شلون نحسب احتمال ظهور الحالة الكمومية للإلكترون راح تحصل لك جواب، لكن إذا سألت الإلكترون أو حالته الكمومية نفسها شنو هي أصلا، يعني من ناحية أنطولوجية، شنو معنى وجوده بما هو داخل النظرية لا كقياس رياضي، هنا ما راح تحصل لك شيء واضح. ولهذا داخل أروقة دراسة الفيزياء الكمية أكو شعار مشهور يقول لك اصمت واحسب. يعني لا تدخل بأسئلة المعنى، المهم المعادلات تشتغل. لكن شنو يعني اصمت واحسب؟ هذا هروب مو حل، لأن أي نظرية حقيقية لازم تجاوبك على شيئين: شنو الموجود وشلون يتغير. لازم تجاوبك على هذين السؤالين. أما إذا تنطيك أرقام صحيحة فقط بدون صورة واضحة عن الواقع فهنا أكو نقص حقيقي. ولهذا مشكلة الكم مو مجرد خلاف فلسفي خارجي مضاف على النظرية، لا، الخلاف داخل فهم النظرية نفسها. شنو تمثل؟ شنو تصف؟ شنو معنى القياس بها؟ أكو مشاكل كثيرة يراد لها حل، وكثير ممن يسمع عن غرابة الكم وأحوالها يجي في باله مباشرة إذن المنطق انهار. هذا تسرع، لأن أكو فرق بين أن يفشل حدسك اليومي وبين أن ينهار المنطق نفسه. احنا معتادين على عالم الأشياء تكون به ثابتة، يعني الأماكن واضحة، تكون الأسباب به مباشرة، عقلنا تشكل على هذا الأساس. لكن هذا ما يعني أن الواقع العميق لابد أن يشبه تجربتنا اليومية. الكم يضغط على الصورة الميكانيكية البسيطة للعالم، صحيح، بس السؤال المهم يبقى: هل كسر المنطق فعلا لو فقط كسر توقعاتنا عن العالم الكبير؟ يعني إذا صح التعبير نسميه العالم الكبير في مقابل العالم الدقيق الكمي. هنا راح نبدي نشتغل ونحفر في عمق هذه الأفكار. للأصدقاء والأساتذة تفاعلكم مقدر، ويساعد هذا المحتوى ليصل لمن قد يحتاجه. وبصراحة تكرار هذا الطلب أمر محرج، لكن بالنهاية إحنا داخل منصة ربحية ما تهتم كثيرا بنوع المحتوى بقدر ما تهتم بالتفاعل. فإذا حبيت تدعم المحتوى، إعجاب، تعليق، مشاركة، أو حتى نسخ رابط المشاركة، كلها أشياء تساعد بدفع المحتوى داخل الخوارزمية. نعود. فيزياء الكم معقدة جدا، لا يمكن تصورها بالرغم من قوة الدقة الرياضية فيها. لا يمكن تصورها وتحسب رياضيا. لذا راح أخذ لقطات سريعة وأحاول أقرب الفكرة وأنتقل بعدها إلى الجانب الفلسفي فيها. وخلينا نبدأ مع الفيزياء الكلاسيكية. بالفيزياء الكلاسيكية أي جسم بالعالم أنت تقدر تحدد مكانه، سرعته، طاقته، تسارعه
بأي لحظة تريدها وبشكل مباشر على شكل أرقام قابلة للقياس. هذا هو أساس الفيزياء الكلاسيكية تقريبا من زمن نيوتن لليوم. إذا عرفت المعطيات تقدر تتوقع إيش راح يصير. هسه من تدخل إلى فيزياء الكم أول صدمة تواجهك أن هذا التصور ينهار، لأنك أصلا ما تقدر تشوف أو ترصد الجسيمات دون الذرية بالطريقة اللي معتادين عليها بالفيزياء الكلاسيكية. وأقصد بالجسيمات دون الذرية مثل الإلكترونات أو البروتونات والنيوترونات اللي تتكون بدورها من الكواركات، أو حتى الكواركات نفسها باعتبارها من اللبنات الأساسية للمادة اللي نعرفها. هنا الفيزياء الكمية تضطر تستخدم شيء مختلف. بدل ما تتعامل مباشرة ويا مكان الجسيم أو سرعة الجسيم، يتم الاستعاضة عن ذلك بكيانات رياضية يسموها المؤثر. فنستخدم المؤثر، نقول مؤثر الموقع، مؤثر الزخم، مؤثر الطاقة، وهكذا. المؤثر شنو؟ هو كيان رياضي نستخدمه لتمثيل خاصية قابلة للقياس، يعني مثل ما قلنا الموقع أو الزخم أو الطاقة. ميكانيكا الكم ما تشتغل بنفس الصورة الكلاسيكية المباشرة اللي عقلنا معتاد عليها، ولهذا فكرة مكانية الجسيم نفسها تختلف جذريا عن الفيزياء الكلاسيكية. أعيدها لأن هذه النقطة أساسية. فكرة أن الجسيم يمتلك مكان محدد واضح، هذه مو فكرة واضحة داخل ميكانيكا الكم مثل ما هي في الفيزياء الكلاسيكية. ولهذا حين يسأل أين الإلكترون بالضبط، فالسؤال بصيغة الكلاسيكية هذه يصير إشكالي داخل التفسير القياسي لميكانيكا الكم. داخل التفسير القياسي عندنا شيء آخر يسموه دالة الموجة. دالة الموجة مو موجة مادية كلاسيكية، يعني مثل موجة الماء أو الصوت، لا، هي وصف رياضي للحالة الكمومية. تقدر تتخيلها مثلا خريطة احتمالات، خريطة تخبر عن الأماكن المحتملة أو الحالات المحتملة اللي ممكن يظهر بها الجسيم إذا صار قياس، يظهر بها أثر الجسيم إذا صار قياس. أكو سؤال غالبا ما تسمعه بالحوارات الفيزيائية. هذا السؤال يقول: الإلكترون موجة أم جسيم؟ هذا السؤال نفسه مو دقيق، لأن الإلكترون لا هو موجة كلاسيكية ولا هو جسيم كلاسيكي. الإلكترون هو حالة كمومية يظهر خصائص مختلفة، حالة كمومية يظهر خصائص مختلفة حسب السياق وطريقة القياس. مو أن الإلكترون يتحول من موجة إلى جسيم مثل التحول بين شكلين مختلفين، لا. المشكلة أصلا أنه اللغة الكلاسيكية نفسها مو كافية حتى تصف اللي دا يصير بدقة، لأن الإلكترون أثناء قياس حالة الكمومية يترك أثر له خصائص تحاكي الجسيمية. ركز هنا، احنا ما نشوف الإلكترون مباشرة مثل جسم كلاسيكي، احنا نستدل عليه من آثار التفاعل الناتجة عن القياس، نستدل عليه من آثار التفاعل الناتجة عن القياس. السلوك اللي يظهر منه يكون سلوك كمومي يحاكي الموجية ويوصف عبر دالة الموجة. مو هو موجة، سلوك له أثر يحاكي الموجية. ودالة الموجة هنا مثل ما قلنا هي وصف رياضي لاحتمالات الوجود، مو موجة كلاسيكية. أعيد الفكرة حتى تتوضح أكثر. الإلكترون مو موجة كلاسيكية، لكن سلوك أثر الكمومي أثناء عدم القياس يحاكي سلوك الموجة عبر دالة الموجة. أما أثناء القياس فيظهر أثر كمومي يحاكي الجسيم ويكون بشكل واضح أنه يحاكي الجسيم، الأثر يحاكي الجسيم. خلينا نجي إلى تجربة الشق المزدوج، وهي من التجارب المهمة في تاريخ الفيزياء الحديثة. تخيل عندك جدار بفتحتين وأنت ترمي
كرات صغيرة باتجاه هذا الجدار، باتجاه هذه الفتحة، ترمي الكرات. المتوقع طبيعي الكرات تمر عبر الفتحتين وتتجمع خلف الفتحتين بشكل مباشر. زين، شنو يصير إذا بدل الكرات استخدمنا الإلكترونات؟ هنا الإلكترونات ما تعطي فقط منطقتين خلف الفتحتين، تعطي نمط تداخل مثل تداخل الأمواج. يعني كأن الحالة الكمومية، ركز، تعطي نمط تداخل مثل نمط تداخل الأمواج، كأنه الحالة الكمومية تتصرف، مو أنه تصير موجية، كأنه الحالة الكمومية تتصرف بطريقة لها أثر يحاكي الموجة. الحالة الكمومية تتطور بطريقة تؤدي إلى نمط تداخل، وكأن الوصف إذا أردنا أن نصفها يكون هذا الوصف مرتبط بالشقين معا، مو أنه مثلا جسيم ويمر داخل الشقين، لا، كأنه إذا نريد نوصفه يكون هذا الوصف مرتبط بالشقين معا. طبعا لا يمكن وصفها بسهولة ضمن صورة المسار الكلاسيكي الواضح اللي عندنا، مسار الكلاسيكي الواحد. الأمر يصير أغرب أكثر بمجرد ما نحاول شنو؟ نرصد من أي فتحة مر أثر الحالة الكمومية للإلكترون، أو نحاول نقيس الأثر أثناء المرور. شو يصير؟ فجأة يختفي نمط التداخل ويرجع السلوك يشبه سلوك يحاكي سلوك الجسيم. سلوك الموجة يختفي ويرجع سلوك يشبه سلوك يحاكي سلوك الجسيم. وهنا أكو فهم مغلوط أنه وعي الإنسان هو اللي يغير الواقع، بينما المشكلة مو بالوعي أصلا، المشكلة بالتفاعل الناتج عن عملية القياس نفسها. المشكلة بالتفاعل الناتج عن عملية القياس نفسها. القياس بميكانيكا الكم ما يعني وجود إنسان يراقب، القياس هنا يعني تفاعل فيزيائي كافي لاستخراج معلومة عن النظام، أو حتى يعني ربطه بجهاز أو بيئة بطريقة تغير حالته، سواء كان يربط بجهاز أو بيئة هي تغير حالته، يعني كاميرا، مجس، فوتون، أي شيء يسبب التفاعل. يعني لو شغلت الجهاز، جهاز القياس، لو شغلته وطلعت من غرفة القياس التفاعل يبقى حاصل حتى بدون وجودك. هنا بدأت ميكانيكا الكم تهز اللي معتاد عليه عقل الإنسان، فكرة أن العالم يمتلك صورة ثابتة وواضحة ومستقلة سواء قسناه أم لا. إذن الحالة الكمومية للإلكترون تقدر تظهر سلوك يحاكي سلوك الموجة أو سلوك يحاكي سلوك الجسيم حسب وجود التفاعل أو غيابه. ومثل ما قلنا هذا ما يعني أنه الإلكترون مرة يصير موجة ومرة يصير جسيم بالمعنى الكلاسيكي، لا، احنا أصلا دا نحاول نصف شيء ما يشبه العالم الكلاسيكي ونحاول نوصفه بكلمات كلاسيكية، يعني الأمر جدا معقد. احنا ما نرصد الإلكترون مباشرة، نرصد أثر التفاعل الناتج عن الحالة الكمومية. طالما ماكو قياس أو تفاعل، السلوك الكمومي يبقى يوصف عبر دالة الموجة. شلون يوصف؟ يوصف كسلوك احتمالي يشبه سلوك الموجة. عذرا أعيد التكرار حتى تترسخ المفاهيم. وطبعا بعض الأخوة يطلب مني صور توضيحية، لكن في ميكانيكا الكم الصور التوضيحية نفسها تكون مخلة وإن كانت تحاول التقريب بشكل أو آخر، لأن ميكانيكا الكم مثل ما ذكرنا يصعب تصورها أو يستحيل، خلينا نقول يصعب أفضل، لكن رياضيا ممكن. فكيف بالصور التقريبية أو الصور اللي نقدر نخليها توضح صورة هي أصلا
غير قابلة أو يصعب تصورها أصلا. الصورة تكون يعني تشتغل بالعكس من المطلوب منها. المهم هنا نوصل إلى انهيار دالة الموجة. قبل القياس النظام يوصف بمجموعة احتمالات، لكن أثناء القياس تظهر نتيجة محددة واحدة. من نقيس الحالة الكمومية للإلكترون يظهر أثر محدد له خصائص جسيمية، ويختلف السلوك الموجي المرتبط بدالة الموجة. وإحنا قلنا أنه إحنا نتعامل ويا الدالة الموجية كوصف رياضي، أما هل هي شيء حقيقي أو لا فهذا فيه خلاف بين التفسيرات. هذا الوصف الرياضي يكتب داخل فضاء رياضي اسمه، يعني فضاء رياضي مجرد اسمه فضاء هيلبرت، نسبة إلى عالم الرياضيات الألماني ديفيد هيلبرت، يعتبر من أعظم الرياضيين بتاريخ الرياضيات الحديثة. فضاء هيلبرت تقدر تتخيله تقريبا كمساحة رياضية تحتوي كل الحالات المحتملة للنظام الكمي. شلون نحصل معلومات عن الإلكترون إذا إحنا أصلا من رصده مباشرة؟ هنا يجي دور القياس والمؤثرات اللي ذكرناها. لنفرض عندنا إلكترون ونريد نعرف عنه شيء بالطريقة الكلاسيكية، مثلا مكانه، طاقته، زخمه، سرعته. في ميكانيكا الكم ما تقدر تعرف كل شيء بنفس الوقت بدقة كاملة. هذا مرتبط بمن؟ مرتبط بمبدأ عدم اليقين لهايزنبرغ. اللي يصير شنو؟ احنا ناخذ أثر التفاعل ونستخدم المؤثر المناسب على دالة الموجة، نستخدم المؤثر المناسب على دالة الموجة رياضيا نحن نحكي حتى نحصل على نتيجة قياسية. يعني مثلا إذا أجرينا قياس متعلق بالمكان فدالة الموجة تنهار إلى حالة تعطي موقع محدد ضمن حدود الدقة الممكنة للقياس، ضمن حدود الدقة الممكنة تعطي موقع محدد. لكن بالمقابل خصائص ثانية مثل الزخم وغيرها تصير غير محددة بدقة وبنفس اللحظة. هنا عندنا نقطة جدا مهمة. الاحتمالية بميكانيكا الكم مو معناها أنه الأجهزة ضعيفة أو القياس غير دقيق، لا، الاحتمالية هي جزء أساسي من وصف الحالة الكمومية نفسها قبل القياس. قبل القياس الاحتمالية جزء أساسي من وصف الحالة الكمومية. طبعا احنا بدنا نحكي حسب التفسير القياسي، لاحقا سأستعرض التفاسير. قبل القياس احنا ما نفترض أنه الإلكترون عند مكان محدد مخفي وإحنا فقط ما نعرفه. الحالة نفسها توصف احتماليا عبر دالة الموجة. الحالة نفسها توصف احتماليا ونوصفها عبر دالة الموجة، ولهذا القياس يعطيك نتيجة محددة لكن على حساب خصائص أخرى. مثلا إذا حددت المكان بدقة يصير الزخم غير محدد بدقة، إذا حددت الزخم يصير الموقع احتمالي أكثر. وهذا مو خطأ بالأجهزة، هذا هو جزء من طبيعة الوصف الكمي نفسه. هنا ندخل إلى فكرة التراكب أو السوبربوزيشن بالإنجليزية. حتى نفهم التراكب بصورة مبسطة خلينا نتخيل دالة الموجة داخل فضاء هيلبرت. دالة الموجة توصف كمتجه رياضي داخل هذا الفضاء، فضاء هيلبرت. توصف دالة الموجة كمتجه رياضي، مو اتجاه مكاني يعني مثل السهم في الفيزياء الكلاسيكية الذي يشير إلى شيء ما، لا، متجه رياضي. اتجاه رياضي يعبر عن الحالة الكمومية فقط. قبل القياس هذا المتجه يكون بحالة تراكب، يعني الحالة الكمومية الواحدة تقدر توصف رياضيا وكأنها، يعني نقدر نوصفها رياضيا وكأنها مزيج من عدة حالات ممكنة بنفس الوقت. مزيج من عدة حالات ممكنة بنفس الوقت. وهنا أكو سؤال أو سوء فهم منتشر عن الكم. سمعوا كلمة تراكب فقالوا الإلكترون موجود بأكثر من مكان بنفس اللحظة. هذا مو دقيق، لأن احنا أصلا قلنا شنو؟
سابقا ذكرنا أنه مكانية الإلكترون مو معرفة بالطريقة الكلاسيكية المعتادة. مكانية الإلكترون ما نعرفها كما هو الحال بالطريقة الكلاسيكية. التراكب مو معناه نسختين من الإلكترون جالسات في مكانين مختلفين. التراكب معناه أن الحالة الكمومية الواحدة يمكن تمثيلها رياضيا كمجموعة احتمالات أو حالات ممكنة قبل القياس، ولهذا من يجي القياس تنهار دالة الموجة إلى نتيجة واحدة محددة. ناخذ مثال حتى تتقرب الصورة أكثر. عندنا إلكترون ونريد نعرف لفه المغزلي هل هو للأعلى أو للأسفل. الأعلى والأسفل هنا مو دوران فعلي، لا، هذا وصف كمي لسلوك ما عندنا نظير إلى مشابه في الفيزياء الكلاسيكية. ما نقدر نوصفه كما هو الحال، يعني نصف الأعلى والأسفل في الفيزياء الكلاسيكية. سلوك كمي للأعلى وسلوك كمي للأسفل، خلينا نقول اتجاهات كمية. قبل القياس الإلكترون يكون بحالة تراكب بين الحالتين الأعلى والأسفل، يعني دالة الموجة توصف رياضيا كمزيج بين الأعلى والأسفل. من نعمل القياس تنهار دالة الموجة ونحصل على نتيجة واحدة فقط، إما أعلى أو أسفل. وهنا يصير عندنا واحدة من أعمق المشاكل الفلسفية بميكانيكا الكم. هل هذا الانهيار شيء حقيقي أم لا؟ يعني شيء حقيقي يحدث في الطبيعة أم لا؟ يعني لو هو مجرد تغير بوصفنا الرياضي للنظام، شيء حقيقي يحدث في الطبيعة لو هو مجرد وصف رياضي للنظام. إذا مثل ما ذكرنا مكانية الإلكترون في ميكانيكا الكم قبل القياس مو معرفة بالطريقة الكلاسيكية المعتادة. يعني حتى نسأل هو بمكان واحد لو بمكانين، احنا شو نسوي؟ احنا دا نفرض صورة كلاسيكية على شيء هو مو كلاسيكي أصلا. اللي نقدر نقوله بدقة أكثر هو أن دالة الموجة للإلكترون تقدر تتمثل رياضيا في فضاء هيلبرت كمجموعة حالات ممكنة أو احتمالات مختلفة، يعني وصف الحالة الكمومية بطريقة رياضية فقط. وهنا نفهم ليش شرودنجر طرح تجربته المشهورة اللي هي قطة شرودنجر. والمفارقة أنه شرودنجر نفسه طرح هذه التجربة كنوع من الاعتراض والسخرية من تطبيق أفكار الكم مباشرة على العالم الكبير اللي نراه يوميا. فكرته باختصار، تخيل عندنا قطة داخل صندوق مغلق، وياها شنو؟ وياها ذرة مشعة، عداد جايجر ومطرقة وقارورة سم. ذرة مشعة، عداد جايجر ومطرقة وقارورة سم. التجربة هذه مصممة بحيث أكو احتمال 50% أنه الذرة تتحلل واحتمال 50% ما تتحلل. إذا تحللت الذرة عداد جايجر يلتقط الإشعاع وراح يفعل المطرقة اللي مرتبطة به، والمطرقة ايش راح يصير؟ راح تكسر قارورة السم، فبالتالي تموت القطة. أما إذا ما صار تحلل فالقطة تبقى حية. هسه حسب بعض تفسيرات ميكانيكا الكم وقبل فتح الصندوق هذا النظام كله يكون في حالة تراكب، يعني النظام يوصف رياضيا كتراكب بين حالتين قطة حية وقطة ميتة. وهذا كان اعتراض شرودنجر. تطبيق مفاهيم الكم مباشرة على الأجسام الكبيرة اليومية يؤدي إلى نتائج تبدو سخيفة جدا بالنسبة للعقل الكلاسيكي. المشكلة أعمق من هذا. شلون نربط الوصف الكمي الرياضي بالعالم الكبير اللي نشوفه يوميا؟ وين بالضبط ينتهي التراكب وشلون تظهر نتيجة واحدة محددة؟ وهذا واحد من الأسئلة المهمة داخل ميكانيكا الكم، داخل تفسيرات ميكانيكا الكم.
خلينا ننتقل إلى ظاهرة ثانية اسمها التشابك الكمي. التشابك ببساطة هو أن إلكترونين أو فوتونين أو أكثر، إلكترونين أو فوتونين أو أكثر، يصير بيناتهم ارتباط كمي. يعني النظامين يوصفان بحالة كمومية مشتركة، نظامان يوصفان بحالة كمومية مشتركة، ونتائج القياس تظهر مترابطة بقوة. نتائج القياس تظهر أنهما هذين النظامين مرتبطان بقوة، حتى لو كان النظامين بعيدين جدا عن بعضهما. يعني إذا قست خاصية معينة بأحد الجسيمين، خلينا نقول مثل اللف المغزلي، فأنت مباشرة تعرف حالة الجسيم الثاني المرتبط به مهما كانت المسافة بينهما، حتى لو كانت المسافة يعني خلينا نقول بين الأرض والقمر أو أبعد من هذا بكثير، بين أطراف الكون. هذا مو معناه أنه المعلومات انتقلت أسرع من الضوء، لا، المعلومات لم تنتقل أسرع من الضوء. التشابك الكمي ما يكسر النسبية، اللي موجود هو ترابط بالحالة الكمومية نفسها. يعني النظام المتشابك يتصرف وكأنه نظام واحد مترابط، حتى بعد الفصل المكاني بين الجسيمين يتصرف كأنه نظام واحد مترابط. هذا هو النظام المتشابك. ولهذا أينشتاين كان منزعج جدا من هذه الفكرة، وصفها تقريبا يعني بما سماه فعل شبحي عن بعد. ليش؟ لأنها تضغط على التصور الكلاسيكي المعتاد عن التصور الكلاسيكي المعتاد عن المكان والانفصال. المكان والانفصال، هذا التصور أو التشابك الكمي يضغط على التصور الكلاسيكي المعتاد عن المكان والانفصال. لكن أيضا لازم ننتبه، التشابك مو سحر ومو اتصال خفي خارق، هو ظاهرة كمية حقيقية، لكن بنفس الوقت ما تسمح بإرسال معلومات أسرع من الضوء، ولهذا النسبية تبقى سليمة. هنا نقطة مهمة، البعض يتصور أنه التشابك يعني أن الزمن اختفى من العالم الكمي، أو أن كل شيء يحدث بزمن صفري. هذا مو دقيق. الزمن يبقى عنصر أساسي داخل معادلات ميكانيكا الكم نفسها، من معادلة شرودنجر إلى نظرية الحقول الكمية. الزمن يبقى عنصر أساسي. يعني حتى الظواهر اللي تبدو فورية مثل التشابك ما تعني أن الفيزياء تخلت عن الزمن أو النسبية. اللي يحدث مو انتقال رسالة لحظية بين الجسيمين، هو ظهور ترابط كمي موجود أصلا داخل النظام المتشابك اللي ذكرناه. يعني ترابط كمي موجود أصلا، مو أنه انتقال لحظي بين الجسيمين، كأنه ترابط كمي بين نظامين يكونان بشكل نظام واحد. وتسمع تعابير مثل انتشار لحظي أو زمن صفري في بعض الأطروحات. هذه التعابير، الانتشار اللحظي أو الزمن الصفري، هنا يراد منها أدوات رياضية تستخدم غالبا في الحسابات، مو وصف حرفي لما يحدث فعليا في الواقع. يعني الفيزياء يستخدم هذه الصياغات لأنها تعطي نتائج دقيقة، لكن هذا ما يعني أن جسيما حقيقيا كسر سرعة الضوء أو انتقل خارج النسبية، ما يعني هذا. خلينا أقربها بمثال بسيط. طبعا هو المثال مو دقيق، لكن نحاول نقرب الفكرة أكثر، وإلا الموضوع غير قابل للتصور. تخيل عندك قفازين يمين ويسار، وضعت كل قفاز بصندوق، أرسلت كل صندوق إلى شخصين بعيدين مكانيا. إذا فتحت صندوق ورأيت أنه القفاز في هذا الصندوق كان قفاز اليمين، فأنت مباشرة تعرف أنه الصندوق الآخر في داخله قفاز اليسار. التشابك الكمي أغرب من هذا المثال. ليش؟ لأن القفاز قبل فتح الصندوق
أصلا مو محدد بشكل كلاسيكي، يكون النظام بحالة احتمالية أو تراكب كمومي، وعند القياس تظهر النتيجة بشكل مترابط وفوري. هنا نقطة مهمة، اللا حتمية بميكانيكا الكم ما تعني غياب السببية. يعني من نقول نتيجة القياس احتمالية، هذا ما يعني أن العالم صار فوضى أو أن الحدث يحدث بلا أي نظام. لا، الفرق مهم. السببية تعني أن الأحداث داخل النظرية محكومة بقوانين، هذا هو السببية. أما الحتمية فتعني أنك إذا عرفت كل المعطيات تقدر تتوقع النتيجة النهائية بدقة كاملة. ميكانيكا الكم حسب التفسير القياسي تضرب الحتمية بهذا المعنى، لأنك حتى لو عرفت الحالة الكمومية بدقة تبقى نتيجة القياس احتمالية، لكن ما تلغي القانون. الدالة الموجية تتطور وفق معادلات دقيقة، والاحتمالات نفسها مو عشوائية بشكل سائب. توزيع الاحتمالات نفسه محكوم بمعادلات دقيقة. يعني الكم ما يقول أي شيء ممكن بأي شكل، يقول النتيجة المفردة قد لا تكون محددة مسبقا بالطريقة الكلاسيكية، لكن يبقى توزيع النتائج محكوم بقانون. يعني كمثال، إذا عندك دالة موجية تعطي خلينا نقول 70% احتمال يظهر أثر الإلكترون هنا، و30% خلينا نقول يظهر أثر الإلكترون هناك، 70% هنا و30% هناك. أنت ما تعرف شنو النتيجة قبل القياس، لكن تعرف توزيع الاحتمالات بدقة. وهنا الفرق يكون واضح بين عالم غير حتمي وعالم بلا سببية. العالم غير الحتمي يعطيك احتمالات دقيقة، أما العالم بلا سببية يعطيك فوضى بلا قانون. وميكانيكا الكم ليست فوضى، هي نظرية احتمالية، لكن احتمالاتها نفسها مضبوطة بقوانين صارمة. هنا نرجع لفكرة التراكب اللي شرحناها، لأن التشابك أصلا يعتمد على وجود تراكب. التشابك يعتمد على وجود تراكب بالحالة الكمومية. التراكب يخص حالة جسيم واحد، أما التشابك هو علاقة بين جسيمين أو أكثر داخل نظام كمي واحد. التراكب يخص حالة جسيم واحد، والتشابك يخص علاقة بين جسيمين أو أكثر لكن ضمن نظام كمي واحد. التشابك مبني على تراكب لكن مو هو نفس التراكب. كل كلامنا اللي مر كان ضمن التفسير القياسي لميكانيكا الكم. التشابك الكمي مو مجرد فكرة نظرية أو فلسفية فقط، التشابك تم اختباره تجريبيا عشرات المرات، وأساس هذه الاختبارات يعتمد على ما يعرف باختبارات بيل، وضعها الفيزيائي جون ستيوارت بيل. فكرته باختصار أنه يتم إنشاء أزواج من الجسيمات المتشابكة ثم تفصل لمسافات بعيدة، بعدها تجرى قياسات مستقلة على كل جسيم، ثم يتم تحليل الترابط بين النتائج. يعني في عام 2015 أقيمت تجربة مشهورة بين جزر الكناري، أرسلوا فوتونات متشابكة لمسافة تقريبا 143 كيلومتر. ظلت الارتباطات الكمية تظهر بشكل واضح رغم عدم وجود أي إشارة كلاسيكية معروفة تفسر الترابط. أيضا في عام 2017 باحثون صينيون نجحوا بتوزيع التشابك الكمي عبر قمر صناعي لمسافة تقارب 1400 كيلومتر. هذه كانت من أهم الخطوات باتجاه الإنترنت الكمي والاتصالات الكمية. اليوم التشابك ما عاد مجرد موضوع نظري داخل المختبرات، دخل في الحواسيب الكمية، التشفير الكمي إلى آخره. يعني العلماء اليوم ما يناقشون هل التشابك موجود، يناقشون شلون نستفيد منه تقنيا.
بعد كل اللي شرحناه نشوف أنه عقلنا الكلاسيكي كان يتوقع دائما صورة واضحة للعالم، بس ميكانيكا الكم ضغطت هذا النوع من التفكير، وبسبب هذا نشوف أنه هناك من استسهل الموضوع وقال إذن المنطق انهار، علما أنه تجارب الكم ما قالت التناقضات صارت صريحة، هي فقط كشفت أن الوصف الكلاسيكي البسيط ما عاد كافي حتى يصف ما يحدث داخل العالم الكمي. يعني إذا سألت إيش دا يصير راح تدخل مباشرة في قلب الأزمة. مشكلة الكم مو غرابة النتائج فقط، المشكلة أنه ما عندنا اتفاق على شنو الصورة الحقيقية للعالم اللي تصفه النظرية، وهذا فرق، لأن النظرية الفيزيائية مو مجرد آلة تنطيك أرقام صحيحة، الأسئلة الأعمق تبقى موجودة. شنو الموجود فعلا؟ شنو طبيعة الواقع اللي دا يحاول يوصف الكم؟ ريتشارد فايمان يقول بما معناه: إذا كنت تعتقد أنك فهمت تجربة الشقين فأنت غالبا لم تفهم ميكانيكا الكم. وهذا هو اللي قلنا، أن التجربة تضرب مباشرة علاقتنا بالصورة الكلاسيكية للعالم، ولهذا قسم من الفيزيائيين بدأ ينسحب أصلا من فكرة وصف الواقع، صاروا يقولون المهم المعادلات تعطي نتائج صحيحة، أما ايش دا يصير فعلا هذا سؤال بلا معنى. اللغة اللي نستخدمها تشكلت أصلا داخل عالم كلاسيكي، فمن نحاول نصف العالم الكمي بنفس المفاهيم الكلاسيكية تبدي المشاكل تظهر. نقول العالم غير منطقي لأن طريقة تفكيرنا نفسها تشكلت داخل عالم أكبر وأبطأ وأبسط، ولهذا بدأت تواجه حدودها، طريقة تفكيرنا بدأت تواجه حدودها داخل العالم الكمي. الرياضيات تنجح بشكل مذهل، وكلما صارت التجارب أدق زاد نجاح ميكانيكا الكم. فشلون ممكن نظرية تنجح بهذا الشكل ومع هذا يبقى الخلاف قائم حول شنو اللي تصفه هذه النظرية؟ لأن العلم مو معادلات فقط، العلم أيضا يحتاج صورة عن الواقع. يعني من تقول أكو أثر كمومي يقاس، أنت مو تستخدم الرياضيات فقط، أنت أيضا تفترض شنو معنى الشيء، شنو معنى الحركة، المكان، شنو معنى الخاصية أصلا، والتجربة بالنهاية تظهر أثر حقيقي، يعني نقطة على الشاشة، أثر داخل قياس محدد. إذن أكو واقع ما دا يحدث، أكو واقع دا يحدث، لكن شلون نربط هذا الواقع الملموس بالوصف الكمومي الاحتمالي؟ وين ينتهي السلوك الكمومي ويبدأ العالم الكلاسيكي؟ ولهذا فكرة انهيار الدالة الموجية مو مجرد تفصيل تقني، هي محاولة للإجابة عن سؤال: شلون يتحول الوصف الاحتمالي إلى نتيجة واحدة محددة؟ فتشوف ظهرت انقسامات داخل التفسيرات. قسم قال الانهيار شيء حقيقي يحدث داخل الطبيعة، قسم ثاني قال ماكو انهيار، احنا فقط نشوف فرع واحد من الواقع. قسم ثالث يقول يعني ايش سوى؟ القسم الثالث حاول يضيف مستويات أعمق خلف الوصف الظاهري، حاول يضيف مستويات خلف الوصف الظاهري. يعني إلى الآن ماكو اتفاق كامل، وهذا مو شيء بسيط، لأن احنا دا نحكي عن النظرية اللي تقوم عليها تقريبا كل التكنولوجيا الحديثة، ومع هذا الخلاف بعد قائم حول طبيعة الواقع اللي تصفه النظرية نفسها. الموضوع أوسع من الإلكترون يظهر، الموضوع أوسع من أنه الإلكترون يظهر خصائص موجية أو جسيمية. الموضوع صار يمس معنى المكان والخاصية ومعنى الحالة الفيزيائية نفسها. كلما تعمقت أكثر داخل الكم تحس أن المشكلة مو مجرد غرابة التجارب، تحس كأنه أكو صدام بين العالم
مثلما تعود عقلنا على رؤيته، وبين العالم مثلما تكشفه التجارب. بس لازم ننتبه، فشل الحدس مو معناه فشل المنطق. الكثير يخلط بين الاثنين. إذا تجارب أعطت نتائج غريبة فهذا مو معناه أن قوانين العقل نفسها سقطت. العقل الكلاسيكي يحمل وياه افتراضات كثيرة، يعني تعودنا عليها بدون ما ننتبه. العقل الكلاسيكي يحمل افتراضات احنا متعودين عليها بدون ما ننتبه، ولهذا من الخطأ نقفز مباشرة من العالم لا يشبه حدسنا إلى إذن التناقضات صارت صحيحة. هذه قفزة غير مبررة. طبيعة العقل البشري معتادة على عالم تكون فيه الأشياء منفصلة، يعني تكون الخصائص محددة، العلاقات مباشرة، ولهذا من يدخل إلى العالم الكمي يحس كأنه الواقع نفسه بدأ ينهار. لكن ممكن اللي ينهار فعلا هو الراحة الإدراكية اللي احنا تعودنا عليها لا غير. يعني العالم ما عاد يشبه الطريقة اللي اعتدنا أن نفهمه بها، وهذا فرق مهم جدا، لأن الحدس بالنهاية تشكل داخل عالم أكبر وأبطأ وأبسط من العالم الكمي. ولهذا من الطبيعي أن يبدأ الحس المشترك بالفشل في هذا المستوى، يعني في المستوى الكمومي يبدأ الحس المشترك بالفشل، وهذا مو معناه أن العالم صار غير عقلاني. زين، الحل شنو؟ لأن أي نقد يبقى ناقص إذا لم يوضح أين تقع المشكلة بالضبط، وما نوع النظرية اللي يمكن أن تحل هذه المشكلة. عندنا حلول وطرق كثيرة حاولت أنه تحل الأزمة، منها طريق نظريات الانهيار. نظريات الانهيار هذه تقول الدالة الموجية بحسب معادلة شرودنجر تتطور بسلاسة وتنتشر وتدخل في تراكبات، تبقى مفتوحة على أكثر من احتمال بنفس الوقت. لكن المشكلة احنا بالنهاية ما نشوف احتمالات، احنا شو نشوف؟ نشوف نتيجة واحدة فقط، نقطة واحدة على الشاشة أو قراءة واحدة على الجهاز، قطة حية أو ميتة حسب افتراض تجربة شرودنجر. إذن أكو فجوة واضحة. المعادلة تسمح بتراكبات واحتمالات متعددة، لكن العالم اللي نرصده يعطينا نتيجة محددة واحدة فقط. فشنو اللي دا يصير بالضبط؟ هنا تجي نظريات الانهيار وتقول أنه الانهيار مو مجرد تحديث بمعلوماتنا ولا مجرد تغير بمعرفة الراصد، لا، الانهيار حدث فيزيائي حقيقي يحدث بالطبيعة نفسها، حدث فيزيائي حقيقي يحدث بالطبيعة نفسها. يعني دالة الموجة فعلا تنتقل من مجموعة احتمالات إلى حالة واحدة محددة، فعليا تنتقل من مجموعة احتمالات إلى حالة واحدة محددة. وإحنا قلنا أنه الانهيار ما يحتاج إنسان يراقب ولا يحتاج وعي ولا يحتاج عقل يتأمل التجربة، وهذا يضرب مباشرة كل الكلام السطحي المنتشر عن أنه الوعي يصنع الواقع. لأن نظريات الانهيار نفسها تقول أنه الطبيعة نفسها أنه هي التي تقوم بالانهيار حتى لو ماكو أحد يشاهد أو يراقب. نماذج مثل نموذج GRW اختصار لجيراردي ريميني ويبر، هذا النموذج يقول أنه الانهيار يصير تلقائيا وبصورة عشوائية وفق احتمال معين لكل جسيم. الانهيار يكون تلقائي وبصورة عشوائية وفق احتمال معين لكل جسيم، يعني مو لأن أحد قرر يقيس. لأن الصياغة التقليدية للكم كان شو تقول؟ أو دائما تترك لنا سؤال، الصياغة التقليدية تترك لنا أسئلة تقول أنه شنو معنى القياس أصلا؟ هل هو مجرد تفاعل مع الجهاز، تسجيل معلومة، وجود إنسان؟ الكاميرا تعتبر قياس، البكتيريا تعتبر قياس،
هنا النموذج GRW وغيره يحاول يتخلص من كلمة القياس، يقول أنه خلينا نعامل هذا الانهيار، خلينا نعامل هذا الانهيار كحدث طبيعي حقيقي تحكمه قوانين واضحة. هنا تصير النظرية أوضح، لكن هذا الحل إلى ثمنه، لأنك هسه ما صرت تعتمد فقط على معادلة شرودنجر الأصلية، أنت أضفت قانون جديد للطبيعة، انهيارات تلقائية تحدث فعليا، يعني حتى تنقذ النتيجة الواحدة اضطريت تغير الديناميكيات نفسها. وهنا يظهر سؤال فلسفي: هل العشوائية جزء حقيقي من بنية العالم لو مجرد جهل من عندنا؟ نظريات الانهيار تميل إلى الاتجاه الأول مثل ما قلنا، يعني الاحتمالات هنا مو فقط نقص بالمعلومات، هي جزء حقيقي من طريقة عمل الطبيعة نفسها. لكن حتى مع هذا لا تنتهي الأزمة، حتى إذا قبلنا أنه الانهيار هذا موجود فعليا بالعالم، يعني بعد ما تنهار الدالة الموجية شنو اللي يبقى أمامنا؟ شنو الأشياء الموجودة فعلا داخل المكان والزمن اللي نعيشه؟ يعني الدالة الموجية وحدها موجودة داخل فضاء رياضي، داخل فضاء رياضي رياضي الأبعاد، داخل فضاء رياضي الأبعاد. لكن احنا بالنهاية نشوف في الواقع، نشوف مثلا نقول كرسي هنا، طاولة هناك، أثر هنا، فشلون نربط هذا العالم المحسوس بالوصف الرياضي؟ ولهذا بعض نظريات الانهيار تقول أنه الموجود الحقيقي قد يكون ومضات أو أحداث صغيرة داخل الزمكان. بعضها الآخر يقول أنه يتكلم مثلا عن كثافة مادة موزعة بالمكان. وهنا نشوف أنه المشكلة مو مجرد شلون يحدث الانهيار، المشكلة أنه شنو الموجود بعد الانهيار. عندنا طريق آخر لحل الأزمة، ميكانيكا بوم، ديفيد بوم. هنا نحافظ على فكرة الجسيمات، الإلكترون إلى موقع فعلي وإلى مسار، لكن حركته لا تفهم بالطريقة الكلاسيكية البسيطة، لأن الدالة الموجية توجهه. يعني بوم ينقذ فكرة المسار لكن بثمن كبير، العالم يصير غير محلي بطريقة عميقة، يصير غير محلي بطريقة عميقة. غير محلي يعني الأشياء مو مستقلة بالكامل مثل ما تتصور الفيزياء الكلاسيكية. يعني ممكن حالة جسيم هنا ترتبط مباشرة بحالة جسيم بعيد جدا بدون وجود أي إشارة كلاسيكية تنتقل بين هذا الجسيم وذاك الجسيم. بالتصور الكلاسيكي الطبيعي إذا تريد تأثر على شيء بعيد لازم أكون انتقال عبر الفضاء، سواء كان موجة، إشارة، جسيم، شيء يتحرك من هنا إلى هناك. أما باللامحلية فالترابط يكون أعمق من هذا. في ميكانيكا بوم تحديدا الجسيمات تمتلك مواقع فعلية، نعم، لكن حركة كل جسيم تعتمد على الدالة الموجية الكلية للنظام كله، تعتمد على الدالة الموجية الكلية للنظام كله. يعني إذا عندك جسيمان متشابكان فحركة واحد منهما قد تعتمد مباشرة على حالة الثاني حتى لو كان بعيدين جدا، ولهذا يقولون عنها غير محلية، يقولون عن هذا الكلام أنه غير محلية. بس هذا مو معناه أنك تقدر ترسل رسالة أسرع من الضوء وتكسر النسبية، لا، هذه نقطة مهمة. اللامحلية هنا تظهر كترابط داخل البنية الكمية نفسها، ترابط داخل البنية الكمية نفسها. عندنا طريق آخر لحل الأزمة اللي هو العوالم المتعددة. هذا التفسير يقول أنه ليش نفترض أن الدالة الموجية تنهار؟ خلينا نأخذ معادلة شرودنجر بجدية كاملة.
إذا المعادلة تسمح بكل الاحتمالات فكل الاحتمالات تستمر وماكو انهيار. ليش نقول انهيار؟ ماكو اختيار نهائي لنتيجة واحدة. اللي يحدث أن الواقع يتفرع وفي كل فرع تظهر نتيجة مختلفة. يعني أنت ما تشوف بس فرع واحد، بس الفروع الأخرى ما تختفي. وهذا مو خيال علمي، يعني خيال علمي بالمعنى الساذج، هذه محاولة جادة لحل مشكلة الانهيار، لكن ثمنها ضخم أن تقبل بصورة واقع متفرع. المهم كل تفسير من التفسيرات يحاول يحل المشكلة لكن يدفع ثمن. الانهيار ينقذ النتيجة الواحدة لكن يضيف قانون جديد. بوم ينقذ المسار والجسيم لكن يضحي بالمحلية الكلاسيكية. العوالم المتعددة تحافظ على المعادلة بلا انهيار لكن تفتح الباب أمام واقع متفرع. إذا كانت أكثر من نظرية تفسر نفس الظواهر فشلون نختار بينها أصلا؟ هنا النقاش خرج من الفيزياء البحتة إلى الفلسفة، خرج من الفيزياء البحتة إلى فلسفة العلم، لأن العلم مو مجرد جمع بيانات، العلم أيضا اختيار. أي تفسير أوضح، أي تفسير أبسط، أي تفسير يضيف فرضيات أقل، أي تفسير يعطي صورة متماسكة للعالم. فرق كبير بين أداة حساب ناجحة وبين نظرية فيزيائية تصف الواقع فعلا. لأن بعض الفيزيائيين مثل ما قلنا وصلوا إلى موقف يقول أنه ليش أصلا نحتاج صورة عن الواقع؟ المهم الحسابات تعمل. بس الفيزياء إذا تخلت عن سؤال شنو الموجود فعلا راح تتحول تدريجيا إلى مجرد هندسة حسابية. في بعض الصيغ التقليدية لميكانيكا الكم كأنه العالم ينقسم قسمين: نظام كمومي وجهاز قياس كلاسيكي. بس وين الحد الفاصل بينهما؟ وين الحد الفاصل بين النظام الكمومي والقياس، جهاز القياس؟ الجهاز نفسه مصنوع من ذرات لو لا؟ الذرات مو كمومية لو لا؟ زين ليش نعامل الجهاز بطريقة مختلفة؟ ولهذا بعض الفيزيائيين بدأوا يشككون أصلا بفكرة أن الكلاسيكي مستوى منفصل عن الكم. ممكن العالم الكلاسيكي مو شيء مستقل، مجرد تقريب يظهر لما تصير الأنظمة كبيرة ومعقدة. وهنا بدأت أهمية فكرة يسموها فقدان الترابط الكمي. أهمية فكرة فقدان الترابط الكمي. حاولوا بها يفسرون ليش نشوف التراكبات الكبيرة في حياتنا اليومية. التراكبات الكبيرة في حياتنا اليومية، ليش الغرابة الكمية تختفي تقريبا أول ما نطلع من عالم الإلكترونات والذرات؟ ليش تختفي هذه الغرابة من نطلع من هذا العالم، عالم الإلكترونات والذرات؟ فكرت تقريبا أنه الأنظمة صغيرة جدا تقدر تحافظ على حالتها الكمومية لفترة معينة، لكن كل ما يكبر النظام يبدي يتفاعل بشكل قوي مع البيئة المحيطة، هواء، ضوء، حرارة، اهتزاز، ذرات أخرى إلى آخره. حتى الإشعاع الحراري البسيط كلها يحدث تفاعل، تدخل بتفاعلات مستمرة مع هذا النظام. وهنا نقطة مهمة. احنا بالفيزياء الكلاسيكية معتادين نشوف أنه الجسم منفصل عن البيئة، لكن بالعالم الكمي العزل الكامل شبه مستحيل. أي تفاعل صغير جدا، هذا التفاعل الصغير يكفي حتى يربط النظام الكمي بالبيئة المحيطة، وهذا الترابط الهائل يخلي الحالة الكمومية تتوزع عمليا داخل البيئة، فيضيع التراكب بسرعة ضخمة جدا. ولهذا التراكب ما يختفي، يعني خلينا نقول ما يختفي سحرا. التراكب يصبح غير مرصود عمليا، التراكب يكون غير قابل للرصد عمليا. ليش؟ بسبب هذا التشابك المعقد مع البيئة. ولهذا السبب تحديدا الحفاظ
على الأنظمة الكمية داخل المختبرات صعب جدا. لهذا الحواسيب الكمية مثلا تحتاج تبريد هائل وعزل جدا شديد، لأن أي تفاعل بسيط مع البيئة ممكن يدمر الحالة الكمومية بسرعة. زين، ليش أصلا يحدث هذا التفاعل؟ ليش يحدث هذا التفاعل؟ ليش العالم الكبير الحالي يبدو مستقر وكلاسيكي تقريبا؟ ليش يبدو كأنه مستقر؟ ليش ما استمر الكون بحالة تراكب هائلة؟ فعليا العالم الكلاسيكي نفسه طالع من العالم الكمي مثل ما ذكرنا. العالم الكلاسيكي خلينا نقول منبثق من العالم الكمي، وبسبب العدد الهائل جدا من التفاعلات تفقد الأنظمة الكبيرة سلوكها الكمي بسرعة شديدة. تفقد الأنظمة لكن مو بشكل كامل، لكن يصعب رصدها. يعني بشكل مبسط كل جسم بالعالم تقريبا داخل شبكة تفاعلات مستمرة مع البيئة المحيطة، ولهذا تظهر لنا الأشياء وكأنها محددة وثابتة وواضحة، بينما على المستوى الأعمق الوصف الكمي لا يزال موجود في الخلفية. احنا في الواقع الكلاسيكي ما نشوف الواقع الخام بشكل مباشر، ما نشوف الواقع الكمي بشكل مباشر، نشوف نسخة مستقرة منه، نسخة نتجت بعد انهيار وفقدان ترابط هائل ومستمر مع البيئة المحيطة. ولهذا بعض الفيزيائيين يشبهون الموضوع وكأن البيئة نفسها تفرض على الأنظمة نوع من الاستقرار الكلاسيكي، لكن فقدان الترابط الكمي ما يحل كل المشاكل. وهاي نقطة مهمة جدا، هو يفسر ليش التراكبات الكبيرة تختفي عمليا من حياتنا اليومية، لكن يبقى السؤال الأعمق موجود: ليش أصلا تظهر نتيجة واحدة محددة بالنهاية؟ يعني حتى إذا فهمنا ليش التراكب يضيع عمليا، يبقى السؤال: ليش أشوف نتيجة واحدة فقط؟ ليش هذا الاحتمال تحقق دون غيره؟ وهنا ترجع أزمة القياس من جديد، ترجع الانقسامات الفلسفية داخل تفسير ميكانيكا الكم. إلى اليوم لا يوجد اتفاق نهائي داخل الفيزياء على جواب واحد لهذا السؤال، وهنا أصل المشكلة فعلا. فقدان الترابط الكمي يشرح شلون التراكبات تختفي عمليا بسبب التفاعل مع البيئة، لكن ما يشرح ليش من بين كل هذه الاحتمالات الممكنة ظهرت نتيجة واحدة فقط بالنهاية. ولهذا يسمونها أحيانا مشكلة القياس. يعني هل الانهيار شيء حقيقي يحدث بالطبيعة، لو مجرد تحديث بمعلوماتنا؟ لو كل الاحتمالات تتحقق أصلا بعوالم متعددة، ممكن أكو متغيرات خفية ما نعرفها، ممكن دالة الموجة نفسها شيء واقعي فعلا. تبدي التفسيرات تختلف، تفسيرات متعددة. ولهذا مهم جدا نفهم أنه ميكانيكا الكم كرياضيات وتجارب ناجحة بشكل هائل، لكن تفسير شنو الذي يحدث فعلا لا يزال محل نزاع حقيقي. ولهذا تشوف تفسيرات متعددة: تفسير كوبنهاجن العوالم المتعددة، تفسير بوم الانهيار الموضوعي، وغيرهم. كل واحد يحاول يجاوب هذا السؤال بطريقة مختلفة. إذن المشكلة مو أنه الكم يعمل أو لا، هو يعمل بشكل مذهل. المشكلة أو الأزمة أنه شنو معنى هذا النجاح أصلا؟ شنو صورة الواقع اللي تقف خلف هذا النجاح؟ تشوف شيء مهم بميكانيكا الكم، كل ما تحاول تهرب من الأزمة ترجع تطلع لك من باب ثاني. الموضوع مو مجرد معادلات معقدة، الموضوع بدأ يضغط على طريقة التفكير اللي نفكر بها عن العالم نفسه، الطريقة اللي نفكر بها عن العالم نفسه. ولهذا بعض الفلاسفة يقولون ممكن المشكلة مو بالعالم فقط، ممكن المشكلة طريقة اللغة والمنطق اللي نستخدمها لوصف العالم نفسه. مشكلة باللغة والمنطق ممكن،
وأرجع وأكرر، هذا مو معناه الكم أثبت أن التناقضات صحيحة، لا، الموضوع أدق. السؤال صار هل بعض البنى الكلاسيكية اللي تعودنا نستعملها مناسبة فعلا لوصف العالم الكمي؟ هل هذه الطريقة الكلاسيكية بالتفكير تعكس بنية الواقع النهائية بشكل حقيقي أم لا؟ لو هي فقط أداة ناجحة داخل نطاق معين من العالم. ومع هذا الكم ما دمر العقل، هذا الكلام خاطئ، هو أجبرنا أن نميز بين الشيء اللي يبدو بديهي لأننا تعودنا عليه وبين الشيء الضروري فعلا داخل بنية الواقع. وهذا فرق، لأن الإنسان دائما يخلط بين ما اعتاد عليه وما يجب أن يكون. هل القضايا داخل العالم الكمي تتبع نفس البنية المنطقية اللي نستعملها بالعالم الكلاسيكي لو لا؟ هل كل القضايا الفيزيائية أصلا تمتلك قيمة محددة مسبقا، لو بعض القضايا تعتمد على سياق القياس نفسه؟ لأنه بعض القواعد الكلاسيكية تواجه مشاكل داخل البنية الرياضية للكم، مثل قانون التوزيع بالمنطق الكلاسيكي. هذا القانون اللي يبدو بديهي بالعالم الكلاسيكي ما عاد يشتغل دائما بنفس الشكل داخل البنية الكمية. ولهذا بعضهم قال أنه إحنا نحتاج منطق كمي. قال أنه نحتاج منطق كمي. المنطق الكمي شنو؟ محاولة لإعادة تنظيم القضايا المرتبطة بالأنظمة الكمية وفق طبيعة القياس الكمي نفسه. وفق طبيعة القياس الكمي نفسه. أكو فلاسفة اعترضوا أصلا على المشروع كله، اعترضوا على هذا المنطق الكمي، قالوا ليش نغير المنطق؟ ممكن المشكلة مو بالمنطق، المشكلة تكون بطريقة صياغتنا للأسئلة عن العالم الكمي. يعني بدل ما تقول المنطق فشل، ممكن السؤال نفسه غير مناسب من البداية. وهذا اعتراض قوي، لأن تغيير المنطق مو خطوة بسيطة. أنت هنا مو تبدل نظرية فيزيائية، أنت تقترب من قواعد الاستدلال نفسها. وهذا الموضوع خطير فلسفيا، لأنه يجبرنا أن نسأل هل هذه الصورة الكلاسيكية اللي تعودنا نفكر بها هل هي فعلا جزء من بنية الواقع نفسه، لو مجرد طريقة ناجحة لفهم عالم أكبر وأبطأ وأبسط من العالم الكمي؟ إذا قلت العالم إذا قلت المنطق سقط، فهنا هذا يعتبر استعجال. وإذا قلت لا، الكم ما له علاقة بالمنطق، فهذا أيضا يعتبر هروب من المشكلة. فالسؤال الأدق لازم يكون كالتالي: شنو الشيء اللي تعرض للضغط فعلا؟ شنو الشيء اللي تعرض للضغط؟ قوانين التفكير نفسها، لو الصورة الكلاسيكية اللي احنا متعودين نشوف بها العالم؟ يعني كثيرا ما يخلط بين الاثنين. مو كل فشل بالحدس يعني فشل بالمنطق. اللي ينهار شنو؟ اللي ينهار هو التصور القديم للواقع فقط، هذا هو اللي ينهار، هذا اللي هو اللي ينهار. اللي هز الكم هو مجموعة من افتراضات كنا نعتبرها بديهية. مثلا كل شيء يمتلك خصائص محددة مسبقا، كل شيء يمتلك خصائص محددة مسبقا. القياس مجرد كاشف محايد، الاحتمال يعني فقط جهل بالمعلومة، الأشياء البعيدة مستقلة بالكامل، وكثير من هذه الأمور. وهذه مو قوانين منطقية أصلا، أبدا مو قوانين منطقية، هذه افتراضات فيزيائية وكلاسيكية عن شكل العالم. ولهذا من الخطأ أن يقال أن المنطق انهار من يهتز افتراض كلاسيكي، مجرد نموذج قديم عن الواقع وتعرض إلى اهتزاز. لكن بنفس الوقت ما نقدر نقول المنطق ما له علاقة أبدا، لأن طريقة بناء القضايا نفسها تعتمد على تصورنا للعالم. إذا كنت تتصور العالم، يعني إذا كنت تتصور العالم مكون من أشياء مستقلة تمتلك خصائص جاهزة دائما،
فالمنطق الكلاسيكي يشتغل بسهولة وفق هذه الصورة. لكن إذا كانت الخصائص نفسها تعتمد على سياق القياس أو بعض القياسات غير متوافقة أصلا، فهنا تبدأ اللغة الكلاسيكية تواجه ضغط. فمو نرمي المنطق، ننتبه لطريقة تطبيقه. وهذه نقطة دقيقة جدا، لأن السؤال نفسه قد يكون مبني على صورة كلاسيكية مسبقة، مثل سؤال اللي مر علينا: من أي شق مر الإلكترون؟ هذا محمل بافتراض أن الإلكترون عبارة عن جسيم صغير يمتلك مسار واضح. هذا محمل بهذا الافتراض، هذا السؤال محمل بهذا الافتراض، بينما التجربة نفسها لا تسمح بهذا الوصف البسيط. وحتى بموضوع السببية، إذا تقصد بالسببية العالم البسيط، يعني كل شيء يتحرك مثل كرات البلياردو، كرات البليارد، فإيه هنا هذا التصور تعرض لهزة قوية، الحتمية تضررت هنا. لكن إذا تقصد بالسببية أن العالم تحكمه بنية وقوانين، فالكم ما دمر هذا الشيء. ميكانيكا الكم مو فوضى، هي منظمة رياضيا بشكل شديد جدا، لكن التنظيم مو دائما بالصورة الكلاسيكية اللي تعودنا عليها. ولهذا حتى التفسيرات تختلف هنا. نظريات الانهيار تقبل عشوائية حقيقية، لكن عشوائية محكومة بقوانين. ميكانيكا بوم حتمية لكن غير محلية. العوالم المتعددة ترفض الانهيار لكن تغير معنى الاحتمال نفسه. يعني حتى داخل التفسيرات ماكو اتفاق كامل على شنو معنى السبب أصلا داخل العالم الكمي. أيضا اكو تصور سطحي يقول الكم أثبت أن كل شيء ممكن. هذا أيضا غير دقيق، بالعكس، كل ما تدخل أعمق بالكم كلما كل كلمة تحتاج إلى ضبط أكثر. حتى كلمات مثل موجود، خاصية، قياس، احتمال، هذه كلها تحتاج تعريف أدق. الكم ما قال العالم بلا عقل، الكم فقط فصل بين شيئين، بين ما هو مألوف لعقلنا وبين ما هو ضروري فعلا داخل بنية الواقع. إذا كانت الصورة الكلاسيكية للعالم لا تكفي، فغير الأنطولوجيا، غير فهمك للواقع. ليش تقفز مباشرة إلى المنطق؟ المنطق مو مجرد أداة محلية داخل نظرية معينة، المنطق هو ما تستعمله أصلا للحكم على النظريات. ولهذا إذا قلت الفيزياء أثبتت أن المنطق يجب أن يتغير، فأنت هنا وقعت في مشكلة دائرية، لأن الفيزياء نفسها تعتمد على الاستدلال المنطقي حتى تصل إلى هذه النتيجة. هنا تظهر أهمية فلاسفة جدا مهمين مثل الفيلسوف الأمريكي ويلارد كواين. توجد محاضرة في القناة تتناول فلسفة كواين لمن يود أن يراجع. كواين كان من الذين فتحوا الباب لفكرة أنه ممكن حتى المنطق مو معزول بالكامل عن التجربة. لكن حتى كواين ما كان يقصد أي تجربة غريبة يعني نروح نغير المنطق. هو كان يناقش صورة أنه شبكة المعرفة البشرية كلها مترابطة كجسد واحد، والتعديل قد يصل حتى إلى المناطق العميقة إذا أصبح الضغط كافيا جدا. لكن هذا ما يعني أن تغيير المنطق خطوة عادية أو بسيطة، بالعكس، تغيير المنطق يعني أنك تغير طريقة بناء البرهان نفسه. إذا صار المنطق نفسه قابل للتعديل، فكيف نحكم بين المناهج المختلفة أصلا؟ شنو المعيار؟ ولهذا كثير من الفلاسفة تمسكوا بالمنطق الكلاسيكي، مو لأنهم يرفضون الكم، بل لأنهم رأوا أن المشكلة يمكن حلها داخل الفيزياء نفسها. النظريات البديلة مثل نظرية بوم ما احتاجت منطق جديد، غيرت صورة الواقع، لكن قواعد الاستدلال بقيت كلاسيكية. نظريات الانهيار أيضا ما قالت قانون التوزيع سقط، قالت هناك انهيار حقيقي يحدث في الطبيعة. حتى العوالم المتعددة مع كل غرابتها
ما احتاجت بالضرورة أنه نغير المنطق، ما احتاجت إلى منطق غير كلاسيكي. وسعت الأنطولوجيا بشكل هائل، لكن الاستدلال بقي طبيعي إلى حد كبير. فهل الكم أثبت المنطق الكمي؟ لا، الكم خلق ضغط على الصورة الكلاسيكية للعالم، خلق ضغط على الصورة الكلاسيكية التي لدينا عن العالم، الصورة الكلاسيكية للعالم. لكن مو واضح أنه الحل يجب أن يكون تعديل المنطق نفسه، وهذا فرق جوهري. أصلا المنطق الكمي كمشروع يحل المشكلة فعلا لو فقط يعيد صياغتها؟ وهذا سؤال مهم جدا، لأنك إذا غيرت قواعد المنطق ما راح تعرف ما الذي يوجد وكيف يتحرك وكيف تظهر النتائج. ايش صار هنا؟ حليت الأزمة لو فقط نقلتها إلى لغة مختلفة. إذا ما تجاوب على هذه الأسئلة فأي حديث عن منطق جديد ممكن يكون هروب من المشكلة بدل حلها. مثل واحد يقول: ما لون الرقم 7؟ مو أنه المنطق فشل، المشكلة أنه السؤال أصلا هو خلط بين مستويات مختلفة. ومن ناحية فلسفية أغلب مشاكل الكم من هذا النوع، الخلط بين مستويات مختلفة. وهذا مو فوضى، هذا تواضع معرفي. يعني بدل ما نقول العالم يجب أن يشبه حدسنا، نقول ممكن حدسنا هو نفسه محدود. بدل ما نقول إذا فشل الحس المشترك سقط العقل، نقول ممكن العقل الحقيقي يبدأ عندما نتجاوز الحس المشترك دون أن نسقط في العبث. ممكن العقل الحقيقي يبدأ بعد أن نتجاوز الحس المشترك دون أن نسقط في العبث. وهنا الأزمة الوجودية الحقيقية داخل فلسفة الكم. هل الواقع موجود بطريقة مستقلة أم أن القياس جزء من تكوين ما نسميه الواقع؟ وهذا السؤال فتح أبواب على الواقعية ضد الواقعية، المعلوماتية، البنائية وغيرها. ومع كل هذا يبقى السؤال المهم: ما الذي يوجد فعلا؟ مو كيف نشعر تجاه النتائج. المهم ما الذي يوجد فعلا. وهذا فرق مهم، لأن الكثير من الكلام حول الكم تحول مع الوقت إلى لغة شبه صوفية. صار يتكلمون عن الوعي يصنع العالم، لا يوجد واقع، كل شيء احتمال. صار يتكلمون أنه الكون مجرد معلومات وغيرها. أغلب هذه العبارات ما تشرح شيء، فقط تستبدل الغموض الفيزيائي بغموض لغوي، مجرد افتراضات زائدة ما تضيف أي قيمة تفسيرية واضحة. ولهذا لابد من الانضباط. من تقول عبارة معينة يجب أن تسأل شنو تقصد تحديدا هذه العبارة، وشنو التفسير الحقيقي اللي تضيفه هذه العبارة. إذا قلت كل شيء احتمال، فاحتمال شنو بالضبط؟ هنا تظهر قيمة الفلسفة. الفلسفة مو زخرفة فوق العلم، ولا العلم أنهى دور الفلسفة مثل ما يتصور البعض. الفلسفة أداة تمنعنا من خداع أنفسنا بالكلمات. ممكن البعض من يشوف هذا الغموض يعتبره ضعف في العلم، وهذا خطأ. بعضهم من يشوف فجوة في التفسير يحول إلى دين غامض، شوفوا يربطوها بالوعي، بالطاقة، خلق الواقع، وكل هذه اللغة السائبة، وهذا كله خطأ. القوة أن تتحمل التعقيد بدون أن تهرب إلى ملء الفجوات بيقين زائف أو تفسير مريح. وهذا بالضبط ما يفرضه الكم على العقل، أن يعيش العقل داخل سؤال مفتوح بدون أن يفقد الانضباط. لا تقدس الحس المشترك ولا تقتل العقل باسم الغرابة. لا تفرض على العالم صورة مسبقة.
تعلم أن تفرق بين ما أثبتته التجربة وما تقوله المعادلة وما يضيفه خيالنا فوقهما، بين ما أثبتته التجربة وما بينته المعادلة وما يضيفه الخيال. وهذا ربما أهم درس فلسفي خرج من القرن العشرين كله. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى الخاتمة. شكرا جزيلا لإصغائكم، ولا تنسوا وسائل الدعم والتفاعل حتى يصل المحتوى لمن يبحث عنه. طابت أوقاتكم ودمتم بخير.